الله أكبر الله أكبر. أيها الناس، من عرفني فقد عرفني، ومن لم يعرفني أنبأته بحسبي ونسبي. أنا ابن محمد المصطفى، أنا ابن علي المرتضى. أعرف سؤالك، لا تخف، لم يحن الوقت بعد. لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. كل ما قلته لم يكن من عندي أنا، كان كله كلام الله المتعال. لقد سمعت ما حجتي ولم تتمكنا من الإجابة. الحمد لله إقرارا بنعمته، ولا إله إلا الله إخلاصا لوحدانيته، وصلى الله على محمد سيد بريته والأصفياء من أجله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله وسلم.